عشان نقضي على كل الجدل وكل القلق الموجود ده النهارده، ان احنا نعمل حاجه وثيقه لحقوق الانسان. حقوق الإنسان الأساسية اللي احنا مصر معترفة بيها، موقعة على الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، على اتفاقيات كثيرة بتقول إن كل مصري له حق تكوين نقابة وحق الرأي وحق العقيدة والحرية من الخوف والحرية من الحاجة، إنما للأسف كتير من ده أو معظمه ما كانش بيطبق. فأنا اللي أنا عاوز أعمله النهاردة أن أقول هحط كل الحقوق دي في وثيقة الأساسية لحقوق الإنسان، ونقول إن الوثيقة دي لا يمكن تعديلها. فقرنا ما فيهوش خصوصيه، احترام كرامه الانسان المصري ما لهاش خصوصيه، كلنا دي اصبحت حقوق كل بني ادم في العالم بيشارك فيه، دي حقوق لصيقه بالانسان لانه انسان.